والله لن أنسى مسجدنا الأقصى وقبة الصخرة تبكي من الحسرة تقول يا رباه يا واهب الحياة بعونك اللهم اكتب لنا النصر وشجرة الزيتون بغصنه الحنون تبكي على شهداء أرضنا الحرة يا روعة نفسي عليك يا قدسي وأنت في البلوى والعيشة المرة هيا اهتفوا يا إخوتي استيقظي يا أمتي هيا أعيد بسمتي كسائر الأزمان كسائر